وحدة zinger وخمس قطع crispy و service وبطاطا وكل هالعرض وبيبسي بس ب 8 دولار. واجا الزبون قال لي يا خيي اعمل لي ال offer تبع 8 دولار، قال لي بدي zinger وخمسة crispy وبطاطا و service وبيبسي ب 8 دولار. قلت له تكرم يا خيي، بس ما تعيط علينا يا خيي، احلى offer لعيونك. بنبلش مثل العادة مثل ال crispy، ال crispy بنحكي ال 21 قيراط، هاي ال fries يا خيي، هيدا لك هيك لازم يكون لونها، الزيت نظيف. هلا بنبلش بال service، تحضير ال service يا خيي. بتضحكوا علي بس قول ال service ما بيأثر، انا بحبكم يا خيي، تضحكوا قد ما بدكم، انا اصلا بحب ضحككم. خلصنا ال service وهلا بشو بنبلش؟ بال zinger. هون الكارثة، cocktail، classic sauce مثل ما انتم بدكم تسموه، chips، iceberg، بندورة. هلا وهلا بننزل هون بصدر الوجاهة، صدر ال zinger المعروفين احنا فيه، barbecue، cheddar، buffalo sauce. وهيدا العرض كله مثل ما انتم شايفين بس ب 8 دولار، بيمشي دليفري وبيمشي dine in، واهم شيء تكون على ذوقك يا طيب.